السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خرجنا مخرج مسلسل الدامة. أنا والله ما تفرجت المسلسل هذا، مانيش خارج نصابوطي فيه على كل حال، بصح حاجة تبين لك باللي الشعب الجزائري بالفطرة، يبين لك باللي كاينة الفطنة. يعني كراهم يعلقوا على هذا المسلسل، ما همش كرهان في المسلسل ولا كرهان زعما في هذا نصابوطو فيه المخرج. أنا ما نعرف المخرج، ماني سامع به، ما على بالي به، بصح الفطنة مليحة كي تشوف شعب جزائري يعلق لك على أمور يعني تخص البلاد. مثلا حركة الماك مصنفة إرهابية والشعب ما عجبوش الحال، لازم تدير له توضيح. معليش سي المخرج، خرجت لنا في فيديو ودرك نوريكم الفيديو تشوفوه. بصح سي المخرج معليش، كيف كملنا هذا الفيديو راح نوري لك حاجة أخرى باش تاني تخرج لنا ثاني وتزيد تعلق لنا عليها، و est-ce que صح ولا ماشي صح. هاي نتابعوا الفيديو اخوتي الاخير، وما تنساوش like الفيديو، بارك الله فيك. السلام عليكم، رانا هنا في وين دلالة، وين تونينا دلالة اللي تشوف الحومه كاع مكتوبة. هذا ال symbole تاع الحفرة، هذيك مسلسل ترك، وحنا شفناه، هذا ما ديرونجاناش. هنا كانوا الاخر كنا نتورنيو هنايا هم les gens تاع الحومه، كانوا الفراقن en face، alors on n'a pas vu le truc. هام لك هنا هذه مكتوبة MLK ماشي MK احنا. عمي المخرج راه يقول لكم واش مكتوبة. عمي المخرج، عاودنا تشوف، عاودنا تشوف. MLK ماشي M. بيناتنا خاوتي الجزائريين، هذه A ولا R؟ شوف معي انا نكبرها سي المخرج، نكبرها. هذه A سي المخرج، A. ما عندك ما تدوخنا. قول خويا كتبوها الاولاد، قول كتبوها واش حبيت، بصح باش تقول لي MRK، non، ماشي MRK، هذه MAK. معليش كملنا تشوف الحكاية تاعك، دوك نجيب لك مفاجاة واحدة اخرى. كملنا تشوف. احنا باش يكون عندنا موقف سياسي واضح، احنا مع الوطن 100%، مع انتمائنا يعني لكل ذره في الوطن، ماشي باك الوطن حابين. يو احنا ماناش نخونوا فيك، احنا رانا نحكوا على غلطه كبيره، هذا مكان. المهم انت راك مع الوطن، ماشي مشكله، احنا ثاني كامل رانا مع الوطن، سما ما تزعف منا ما نزعفوا منك. هيا صح، شوفوا شوفوا معايا. كلهم لكل هذه الحومه على بالهم كاع واش كاين. هذه اسمها سايح، هذه اللي كبار ما بالكش واش علاش. هذيك تبغى ولاد حومه صغار، عنده واحد 4 سنين ولا 5 سنين، عندها 5 سنين. الحيوط كاع خدم هذوما وباب الواد كاع. مش محفرة كانوا partout في الحيوط. داروا كوبات كيما الفيلم. شوف دور كاع اللي الحيوط تاع باب الواد c'est bon كاع مكتوبين هاي partout. هذه تاع الفيلم تاع هذه ما عندها حتى relation تاع فيلم. يو احنا ما قلناش هذو مكتوبين كاملين الحاج، احنا قلنا المسلسل نتاعكم كي خرج خرجت فيه كلمة الماك، كيف خرجت حتى وكتبوها ناس اخرين. سا كنت قادر تفاصيها وتنح كاع الشبهات وتكتبها اسم واحد اخر، ايوا وتكمل التمثيل تاعك يا اخي عادي. بصح علاه انتم درتوا شبهات كيما هاك؟ يعني هذا التمثيل تاعكم والاخراج كاع واحد ما يتحلى بهذه اللقطة، سما غير لو يحلبوكم فيها الشعب الجزائري، ومن بعد تخرج نتايا من هيه برر لي. معليش كمل كمل، راني جايب لكم اللقطة الاخيرة خاوتي، اصبروا راه مازالت لقطة واحدة اخرى. هذه ولاد حومه صغار يكتبوا في الحيط بالبومبات، هاي اللي كاين مكتوب. رياض رياض دقيقة. partout راهي مكتوبة. رياض هاك عندنا lavage en face. شحال عندك وانت هنا في lavage؟ كتيبة شحال عندها؟ قديمة هذه، فايته العامين. وماشي غير هذه الكتيبة، partout الكتيبات هادوهم في الحيوط كاع في باب الواد. هذه تكتبت وتاع la mairie، امريك تاع la mairie فاصاوها صبغوا الحيط، زادت موراها تكتبت. هاي تسمى تسقسي تاع la mairie على بالهم. وزادوا فايته داروا هذيك العامين. صبيغه قري هذيك الناس. كاين ازروت لهنا قدامهم على بالهم واش كاين. والحيوط كاع مطلسين، ماذا بهم يجوا باب الواد. بابا اسمع ولا بابا سيدي. عاودنا تالي خرجت حاط روحك شيكور. عاودنا اسمع اسمع اسمعوا واش قال. اسمع اسمع، ما يعرفش يهضر. واحد جزائري تلقاه زعما يهضر ويقنع الشعب، لا شغل normal هضر حاط روحك شيكور انت يا زعما. اسمع اسمعوا واش قال. قري هذيك الناس. كاين ازروت لهنا قدامهم على بالهم واش اسمعوا الاخر ها. والحيوط كاع مطلسين، ماذا بهم يجوا. شعبي المنافق يا. معليش معليش، كملوا كملوا كملوا، درك نزيد نفرش لكم كلمة واحدة اخرى. بابا اسمع ولا بابا سيدي شفت لي ما en plus هذا حي شعبي، هذا ما عندناش براويه هنايا. علاش ما كان؟ ما عندناش براويه هنا، الدولة تعرفنا، الدولة تعرفنا واحد واحد، دار بدار خويا. لا ماناش البوليسيه في الآخر، هذا حي يعرفوا. شعبي، ماناش في الجبال ولا هاي. الدولة تعرفنا، الدولة تعرفنا واحد بواحد. الله يستر تكون هنايا. ما عندناش. لا على هاد البلاصة برك. ما ماناش ماكم. المهم انتم حكيتوا درك قلتوا لنا باللي هذا الحرف هو MLK. نتوما هضرتكم ماشي هضرتنا حنايا. شوفوا اخوتي. واضح احنا مع الوطن. هذا حرف A ولا R؟ هذا A، ما عندك ما تخبي. المهم زيد شوف معايا هذه الصورة كيف تزيدوا تخرجونا وتوضحونا يرحم والديك. هاي ليكم هنايا راكم تشوفوا فيها هذه الماك، يعني هاي لك حرف ماك كبير قد الحية، يا هيا ماشي مشكلة. زيدوا شوفوا معايا هذه الصورة اخوتي، هذه صح، وهذه في المسلسل تاعكم يا صح. واش راهي مكتوبة هنا خوتي؟ راكم تشوفوا واش راهي مكتوبة. زعما واحد يقول لك على راك تزيد عليها وكاع، يا واقرا اقرا معايا، يا واقرا، يا شالوم الحاج، يا وهاي ليك شالوم، يا معليش تزيد تخرجنا يا المخرج وتقولنا هذه شالوم ثاني عقبتوها في المسلسل، واش المعنى نتاعها؟ يفهمونا برك يا اخي، احنا ماناش مطبعين يا اخي، احنا الجزائريين رجال واسياد يا اخي، كيان صوص، احنا هما الرعب نتاعهم، احنا هما اللي يخافوا منا يا بصح. هذيك فات عقبوها في السلسلة تاعكم، هاي ليك هاي ليك شالوم قد الحية يا ولا ما يشوفها، هاي ليك هاي ليك هاي ليك هاي، زيد كبرها زيد كبر اخويا زيد، هاي ليك خاوتي واش راكم تقراو فيها؟ هاي ليك شالوم وهام ليك النقاط، هي ولا ماشي هي؟ هي صح. المخرج الزعيم مستنوك ثاني تخرج ان شاء الله باذن الله وتحكينا على هذه كلمة شالوم، بما اننا احنا شعب الجزائري شعب الاسياد ولا نطبع ولا نعترف بكيان صوص، بما انه حرف الماك ولا MRK كما راكم تشوفوا فيه خاوتي هنايا، هي حرف قد الحية. هاي لك هنا تبان، هاي لك هنا تبان مليح هنايا باللي A وماشي R. شوفوا معايا خاوتي هنا، هاي ليك هاي ليك، زيد نكبر لك، شوف شوف معايا هذه A ولا R؟ شوف معايا، شوف اصلا هي كاع نقولوا سما ما عندك ما تخبي الشمس بالغربان، راك فاهم؟ الشمس عمرها لا تتخبى بالغربان. الشعب تحلب لك قال لك هذا حرف الماك، هذا حرف ال A، يعني الماك هي حركة الشعب يقول عليها والدولة تقول عليها حركة إرهابية. هاي ليك هاي ليك A، هاي تبان قد الحية، هاي ليك هاي ليك، شوف على côté تبان مليح، ماهيش R، ماشي R، هذه ماك، هذه ماشي R، فهمتني صح؟ وهذه ثاني شالوم قد الحية، هاي ليك خاوتي شوفوا معايا شالوم. ايش نزيدو عليها خاوتي احنا يا ودي؟ احنا رانا نريد توضيح، وهذه الغلطات ما تزيدش تفوت، لاننا احنا معروفين الدولة الجزائرية ماهيش مطبعة ولا تعترف بكيان صوص. مادام عقبتها لي هنا في الحلقة، يعني كاين ال louche في هذا المسلسل، ال louche هذا في هذا المسلسل نحتاجو وزارة الإعلام والاتصال تتدخل شخصيا في الكلمة الثانية اللي هي شالوم فات في المسلسل. هكذا نحن لا نعترف بكيان صوص، احنا ماناش مطبعين، احنا رجال وأسياد، وتحية الجزائر. واللي ما عجبوش هذا الفيديو يا ودي والله العظيم غير روح تلعب بعيد، وما تحطش روحك زعما حاط روحك مارق. راني نشوف فيكم في التعليقات في صفحات في الفيسبوك، هذيك مش صفحات تاعي، معليش الناس راهي تنشر على روحهم، بصح ما تحطش برك روحك شيكور في التعليقات وانتيا ما تسواش 40 دولار. نقول لك علاش، لانه هاي اللي قدامك كلمة شالوم، هيا فسرها لنا تشوف برك. سلام.